ሽጉር እኮ ሰብ ምዃኑ ኣሚንና ስለለይ ንፀንሕ እኮ مرعي أديداس يكون ولا شراخي ولا طرح أجرو يكون ولا إذني ما عطل بين جزاين كن كعطي تقدم زبكخمني سلامات كوران تخاتاتلتي تشانالي بيتسو كميل لهم لي كم تانا سلام تصبق للخو سلامكم بزح سنة ترفرف يلي بيتسو ليكم قاع لايكنا سبسكرايب مقار بيتسو كن متوعهم أي فلين هورات حواتي نعلم ما أنت مدى كم تمتو تريولهم كم تبمثل تريولهم مالتي بزعانا تيتنا أبي خوني كأول لزاقاتهم بيديلو ياو تمالي أول صراحنا يجين شويت متأفح بلاتا نجر مالتي تقليماتنا زخلا لا تخارخرنا مشينا حزقين أنا أي تمرعي أديداس لجبرس أي مرعي لا نجر فحبلاتاني أنا تقليماتنا أنا أي تمرعي لنا سلفتو فيديو قبل هاتم ساعات أيدنا إننا خميد نيت قداي بسرعة ندعي بسرعة أوي كمل لنا مالتي يفلتنا جزاس حق يفلتنا أوي كمل لنا أنا لو علي بطعمي قريم وشويتس أي تمرع قوية أنا سيخون كوي وخسمعكم يوتيوب فيديو بعلاز مصوته وهي خلي تمرع خص خلي بسرعة الحلوة بلا ما جزاس حق بسرعة بلا خل ما تمرع زحفتي تاي روحنا زوح روح قام ما إلا قالنا زغل أنت الناس خراخرنا قال ناس تمرع أتا زخلا مرقنا سي أنا يتمرع ختي زخلا مرق فحب لا تزخلا مرق زحفتي سمعوا ما حد يجزء سلام كم يكنيكم نايشو ويت فاميلي سلام ديكم سلسة معلت زي بقى هم تروزوا لكم برودة قال أشجعنا أني حميمة قرري قال كده حما قدني خسمعي بزم ميديا زورور شوي تمرع عنده ولا مسمى المخانة يفلتني مس حدا أديداس أما زجبرة ودي شرقي رمني أنت تلا عندك زجورة زي كاي قال إنه ولا تلا إنه زجورة بقى نحكم سيدو شرقي بر أنا تمرع أخون حد عدد قلنا صورة قلنا الناس تمرع مال الديو كم يهم تقولوا له أي شويتا أي دنكا بتاع تنكرة سلسب منهم ليك دشات تنكرة حفتنا أيانا كم يبدخلوا للسخوالي كم يدخلوا للسخي شويتي نقرنا سخمي كم تدخلوا له والدي جايز ما لا تستمر وتانس وحزخون تجارو تمرع قال سمعي كون قرا خبل أنتم تبركوس جرا شويت ديا قال يبحل اللي أنا أنت حاسبكم أمرعوا أديداس أما زقبر كم يجري مرعى خمتو سمعكم ما جايز وتمرع شوي تمرع أنا فتو عدمات زنور جايش الرجال يسأل تمرع بقى تمرع أديداس يكون ولا شراخي ولا طرح أجرو يكون ولا جنبال يكبر قال يكبر السوس أجمع يولي لنا تماقيتنا سعرنا هنا الحمد لله يدل يكبر لنا تاريخنا بيتي تمرعين ينبقى أبص سالم أيزها جزات حق أيزها بقى تمريا كني لقوالي أنا قوالية لنا يا شويت بزعوات تتنا أبيجن حد نجر كل دول خنا نجرني أنا بزحكوا أي كتات من حدا ريلس بزح تخاتات اليوم أجانا لهم تخاتات اليوم أي فلتجن حصير فيديو من حلف كتير تراخو إخنا لما عنتجن بقى زيناي وعليه channel بقى كزايناي وعليه تخاريعية منا ولت همزي حزينة من رئيس تخوينا ديالة أتي كرأت له تقلبوا خحدوا أنت تقلم أنت خدام تقلبوا أنا يقدم أفكاري تمحيزو من تحورة سونا بتلمت بخحدة خمسين نقرشي وشتغن دي كامل تقود عندها تردع أبيخا بزح مسواتي خفيلات له بزح بخيا الأخت البزح مسواتي كفيلات اللي أهم تفلطنا زخلا مسواتي لأخا خفيلة زخلا جرات الكاز اللي مكايا خير كايا أنت خدام منامن مالتي بتخكل كن كحدوات اللي موايخوني أو نششال الميديا نجركم أسل الخونة تسوسي بقى خمزي كحيدني تقليمني خمزي جيرني فنتيرني تيل الكاس اللي يرأي كاساتهم كعايا وكسر حسل الدليو يوم زايدي حزوهم مت يوم بي تقليم واوي كحدوا يخوني برقطينتي توائسم أي خوني إلى تسفى يقبر رقطنيا خايا أي بؤسي مالتي أو نششال الميديا أيديا خام أسل الخونة إنا تسوقن سبسكرايب العولي لن مع سبسكرايب يطلع الوم مثلا دنجي صايا كم تلرخوا بقى أنا زيناي وعلي شانالي بروفايلي ونحزخ قيروي منامين لا بروفايلات هيك قرية قيرات مالتني بزحينا العلنا الله مثلني أنا لو عليكم تعزقوا مالتي بقى سبسكرايب نلعلي لنس كم تتريوا لكم مالتي 114 لايك أو وشتاتي ها بقى أنا العلا سكنيتي بتعمل ما رأي من فريحة ترنجت أكو يا بروفايلات هيك أري غيراتنا أنا بتعمل قريب من وزح هيك كتر من راتي ري منامس وديا وغيرات بروفايلا منامس
አንድ ነገር ከመሓላልፎ ልደልኩም መልእኽቲ ግን ሰብ ምዃንስ ንምንታይ ኢና ለይንኣምን ከምዚ ጥልመት ከጋጥመና ተሎ ክሕደት ከጋጥመና ተሎስ ንምንታይ ኢና ንደናገፅ በቃ ሰብ ምዃኑ ኣሚናሉ ስለናይ ንፀንሕና ምክንያቱ ሰብ ፅቡቅ ይገብረካ እዩ ሰብም ሕማቅ ይገብረካ እዩ ማንም ይኹን ሓውካ ይኹን ኣድኻ ትኹን ሰብኣይካ ይኹን ማንም ማለት እዩ ተሓደ ክክሕደካና ክጠልመካ ለይክእል ፈጣሪ ብቻ እምበይ ሰብ ምዃኑ ኣሚና ለይንፀንሕ ሰብ ሕማቅ ክገብረካ እዩ ሰብ ክብድለካ እዩ በስ ሰብ ተበደለካ ሰብ ምዃኑ እንድሕር ኣሚንካሉ ፀኒሕካሲ ሰብ ተበደለካ ኣይትቕዮም ወይ ምንም ኣይመስለካ ኣይትቕዮም ወይ ልኡመይ ትብድሎ ኣይትቕዮም ወይ ሒነ ክፈጅ ከምዘይትብል ሂወትካ ኢኻ ትመርሕ ምክንያቱ በቃ ሰብ እዩ በዲልኒ ሰብ እዩ ክሒድኒ ኢኻ ትብልና ሰብ ምዃኑ ኣሚንና ንፅናሕ ሰብ ፅቡቅ ይገብረካ እዩ ሰብም ሕማቅ ይገብረካ እዩ ጥራይ ፈጣሪ እዩ ክሒዱ ክሕደካ ስለይኽእል ስለልገበርካሉ ብዙሕ ነገር መስዋዕቲ ስለዝከፈልካሉ ኣይክሕደካይ ማለት ይኾነ ሕማቅ ስለልገበርካዮ እውን ኣይክሕደካይ ማለት ይኾነ እዚ ናይ ሕልና ጉዳይ ስለዝኾነ 10 መስዋዕቲ ትኽፈለሉ ብዙሕ ነገር ትገብረሉ እሞንኒ ማለት እዩ ጥልመት ከምዚ ክሕደት ከጋጥመና ተሎሲ እግዚአብሔር ሓደ ነገር ከምህረና ስለልደለየ እዩ በቃ ቲቲ ኣቤ ግን ተዋኢሶ ማለት ይኾነና ሰብስክራይብ ኣይተልዕሎም ፕሊስ ማለት እዩ ሕደዎም ለዓውዩ ብዙሕ ነገር ክሰርሑ ልኽእሉ ኣሕዋትና እውን እዮምና ከምኡ እውን ያው ብቱ ነበረና ኩናት ክንደይናይ ከም ታስዩ ክንደይናይ ከም ተጎድኡ ኩልኩም ትፈልጥዎ ኢኹም ኩልኩም ትርድእዎ ኢኹምና ስለዚ ያው ተፈላለዮም ተዋኢሶም ማለት ይኮነና ፕሊስ ኣይተልዕልዎም ሕዚ ላፍቲ ሓድሽ ገዛ ሒዛቱ ለላ ገዛ ሓድሽ ማለት እዩ ላው መጥዩ ከፈራርሓ እዩ ብዙሕ ነገር ያብቲ ዩቱብ ወይናት እዩ ምናምን ክብላ እዩና ከምታት ዓይነት አይዲያ ሒዞም መጥዮም ሓደ ክልተ ቪድዮ መሰርሑ ማለት እዩ ካብኡ ግን ብይቅርታ ተመሊሶም ተዓሪቆም ብሓደ ከም ንወፁ በዓልቲ ምልእ ተስፋ እየን እስከ ህዚ ከዓ ለዘጋጅኸው ቪድዮ ላው ከብለኩም ተቀይር ክብልኩም እወ ተቀይር የታ ናይ ቀደም ኣይኮንኩን ንዝፈትውኒ ክፈትይ ንዝፀልኡ ንኽርሕቀ ቂማ ሒዝነ ማዕፆ ልበይን ገዛይን ግን ከዓጨ تقدم زبكخمني تقدم زحزنكمني أي تسألوني نزحج زلخو حيل ذهبني برتع ذهبني أسيو أي تسألوني أي كيمكمني أي تسألكمني قل ملي سبيه وتأتوكمني كم تاني قدم كتكون كن كي تتصبي يقرأ خبلكمي بروحق أبقى زينا بلبين كن أيتوكمني الكي من قد أتصلي تزبدلو خي أي تسأليو نزحج زلخي برتع عن حيل نجيركي أجوخ حفتي أجوخم بتعمي فوتوكي بتعمي زخبرك استبارخة مش هتخون ኣሚን መልካም ምሽት ይኹነልክ ዝሓፍተይ ማለት እየና ዝኾነ በደል ችግር ክበፅሐካ ተብሎ ናይ ናጋ ጥንካረኻ ናጋ ብርታዕኻ ስለዝኾነ ልግዜኻ ትደናገፅ እምበይ ድሕሪ ግዜሲ ለከ ልዙይ ድዩ ተበደልኩ ለከ ስለዙይ ድዩ ለክጥንካረ ድዩ ለሓይሊ ድዩ በቃ ውሽጢ ከለሎ ስምዒትሲ ብጣዕሚ ደስ ልብል በቃ ዝተማቒርካ ክትውድኦ ለይትኽእል እንድዕ ብቻ በይናይ ቃል ከም ልገልጾ ኣይፈልጢ ማለት ስምዒት እሱ ኣብ ውሽጠይ ስለዘሎ ብናተይ ስምዒት የልገልጸልኩም ልኾና ከምዚ ሓደ ሰብ ግን ተበዲለ ከምዚ ኢላል እናለ ኒሕ ክፈዲ ያው ልነብር ሰብ እውን ኣሎ ግን ክትቅየም የብልኻይ ክትብድል የብልኻይ ሂወትካ ትመርሕ እኒአካ ሰብ ምዃኑ ተኣምን እኒአካ ካብ ግን ውሽጥኻ ደስተኛ ኢኻ ትኾን ልዙ ድል ተበደል ኢልካ እግዚኣብሔር ኢኻ ትመስግንና እስከ እዚ ከዓ ፀርፊ ምስቁም ነገር ትናገር ሓፍትና ላላኡ ከብለኩም سويت السؤات الجزائي اللي مصحف قدس موجان زي حيث خيا روعي عربي لي تصم محاورات امانويات قال لي ملتات فلي خلي تفلتس سويت السؤات الجزائي تواهل ايه سنو سرعه قوري سو اي خوري بيتي جي بقى ليش تفهم تحزوا لقال نسيت لمدوقاس حدا نقر قلنا نقرك ندك نستحواتي انا بتعمل للنادق مالتي سنبت مرعخن سون نغو كال صحات اخو لنا خساس لا فحفحو حفت خبات صبلني واقزع زخيتخن نفسهم تحت بيلخم قددد تبلعم تحدات الخالم تحت سوين بروخا كان اصحاب ولا عسقات ولدا استفجج على استهماني رخن تسفيخن جفرخن تسريحن منامن زنافتا بلا اصبو بوتاتات خداش ده اصبو بحر دار تشاكل كل نير بحر اللي تقرايوا ولا نخنا هاك نخنا مزراني بوتا خيتخن قاست زنني قال انا غاغرخن لا قد مسايخن قال مسايهم توقعوا اقد مسايخن اي فلاش ده ቤት ገደፊ ቤት ብዙሕ ነገር እውን ፅቡቅ ሰሪሓ ብዙሕ ነገር እውን ፅቡቅ ትናገር እያ ሓደ ግዜ ግን ከምዚ ኣነ ድየ ሕውሱ ስለንሎ እሳ ኣይተረደኒ ነገር ግን ይቅርታ ማለት እዩ ከምዚ ቀልድና ቁም ነገር ሲ ሕውሱ ተብሎ ሞ ትነገር ተኣይድያስ ተጥፍኦ ክብራን ተኸታተልቲ ቻናሌ እስካዕ እዛ ሰዓት ሓቢርኩም ምሳይል ፅናኹም ብጣዕሚ እየ ልመስግን ብጣዕሚ እየ ልፈትየኩም ያው ናይ ልማዓት መደብ እዚ መስል ነይሩ ብካሊእ መደብ ብካሊእ ተሰሳን ራኸብ ባይ ቻት ቴንክ ዩ